عدد أصحاب الكهف. طبعا ورد في قول الله عز وجل في سورة الكهف أصحاب الكهف فاختلفوا فيهم، فقال بعضهم 3 وبعضهم قال 4 وبعضهم 5 وبعضهم، فهنا ذكر 3 أقوال. قال القول الأول سيقولون 3 رابعهم كلبهم، إذن هم 3. القول الثاني 5 سادسهم كلبهم. طبعا وصف الله عز وجل هذين القولين السابقين بماذا؟ بأنهما قول بالظن لا دليل عليه ولا علم. ما هو الدليل؟ رجما بالغيب، أي كذا ظنا وحدسا وتقديرا وكذا. القول الثالث ويقولون 7 وثامنهم كلبهم، وهذا هو القول ماذا؟ الصواب. كيف عرفنا أن هذا القول الصواب؟ قالوا لأن الله تعالى أبطل القولين الأولين لما قالوا هما رجما بالغيب وسكت عن الثالث، فدل على أن هذا القول قول ماذا؟ قول أقرب للصواب أو هو الصواب. ولذلك الله عز وجل ما يعلمهم إلا قليل. قال ابن عباس رضي الله عنه حبر الأمة وحبر الأمة، تنطق بالحبر والحبر، يعني عالمها ومفسرها، وكذلك كان من علمائها وعلماء المفسرين. أنا من القليل هم 7 وثامنهم كلبهم. ثم الله عز وجل خاطب النبي فقال فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا، أي لا تجادل أهل الكتاب ولا تقل في عددهم إلا بحسب ماذا؟ ما أنزل إليه متعمقا فيه، إذ لا ترتب عليه كبير فائدة، ولا تطلب منهم فتية فيهم. الله عز وجل ولا تستفتي فيهم، لا تطلب منهم فتوى في ماذا فإن الله عز وجل قد قص عليه سورة الكهف وبين له يعني عددهم ولما وكم مكثوا وكم لبثوا، في هذه القصص قصص القرآن الكريم الواضحة البينة التي لا خلط فيها ولا تزييف ولا كذب ولا افتراء، بخلاف أقوال أهل الكتاب التي فيها تحريف وكذلك تزوير. إذن هذه الأقوال الثلاثة في سورة ماذا؟ الكهف التي بينت عدد أصحاب الكهف.